الحمد لله على السلامة. حتى لو طولنا ما التقينا نضل نشتاق لبعض. مرت أخي عملت هيك شكر، وبعرف إنها ما عم تعاملك منيح، بس اصبري. اصبر شوي.